حبيب ابو فليح بيض وطماطم، دير بالكم هو عبري ينزلوا ويانا. يعني تفضل. هلو، هاي شنو هاي؟ ولكم تجاوبني هنا شيل. اخوان والله نزلت على عمارة، شفتوا ولا؟ يومكم تقبيطة كاملة، دير بالكم. يا ابو والله جبت. هلا هلا، لاعب قال شو صار شباب؟ ها العزيز اصعد انت عنيك، يلا اصعد. ابلع لك مكناسة. ولكم لاعب قال لكم صفوة يوم شنو؟ يلا الاكبر فوق. هم نتفنش يا اخو، والله قاعد مرتاح من تتفنش حيل بيك. ها حجي شنو الوضع يمك؟ خلصوا ان شاء الله. لا بعد يركض اعوج. ولو كان اصوات هنا. تبلع لك فارسية جاي والطبوب ولا كأنك واحد هنا واسمه تتفنن. اخ لك هذا مين؟ لعتهيت طلقة واحدة، والله طلقة طلقة طلقة. يوم عبرية دير بالك، اخذ كفر اخذ كفر طبقه ولك والله انجعص. صوت صوت ايش بيك ترجع صوت؟ يلا اطلع. تبلعوا لكم براذيك. ايه يا الله ارزاق ابشركم لو تنطر شلون تبلع راسك سنة ولا تشرب. يابا السكواد كامل والله نور. هلا هلا وضع الاحتراف يا ذي. دبلع لك بطيخه اخوان، بسمع عليهم مسطرة. حبيبي والله يعني بس بالاماير داعش كل، يعني اليوم ايش راح اسوي فيكم بنهاية ال game؟ اذا مو 30 kill مو قبول. عبالكم بس عاد يسوي حركات مو يلا. خاب لو ضارب مو عسل لك ورب قدامنا تقبيطه، اصعد لكم لو تنطر كلاب. ولكم علقت علقت. اي ذاك شفته والله شفته، خلهم بطح. اخ نوكل البربوق والسبيل سموك يا شتنا 30 كل من هاني رمزي.